السلام عليكم، صحة رمضانكم والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيتكم بوصفة خفيفة وصحية. دير courgettes على حسب العائلة تاعك، ديريها في الماء حامي تغلي. بعد ما غلات نحكمو نقطعوها على اثنين. ملاحظة: ال courgettes نخلوها 5 دقائق في الماء حامي تغلي. الآن البصل والثوم نقطعوهم ونديروهم ينقلاو في شوية زيت تاع الطون. والآن نخوو ال courgettes تاعنا بهذه الطريقة، وهذاك اللب تاع ال courgettes نقطعوه ونزيدوه للبصل والثوم تاعنا. والآن نزيدو الطونة تاعنا ونعمرو بها ال courgettes اللي كنا خويناها. والآن بعد ما دخلتهم للكوشة وتحمروا نقدمهم ماذا بكم مع خبز التوست، لخاطرش مذاق روعة وبنين ومليح للأطفال. إذن كانت هذه مقبلة اليوم، جربوها، مذاق روعة وصحية.